شنو هالاناقه والجمال؟ شكرا. شنو هالحلوه؟ زينة. ما اسمع. زينة. شو اخبارك؟ الحمد لله. شنو اسمك؟ زهراء. شنو يصير منك؟ بابا. على طول لازمه ايده هيك؟ ما تهديها؟ شنو يعني لازم ايديها؟ والله يعني اخاف عليها وتخاف علي. هم تخاف عليه؟ اي طبعا. بس انت تخاف عليها حقك، بنيه وصغيره، ليش تخاف عليها؟ لا تخاف علي هواي. شلون؟ يعني تحبني وتداريني وكذا. يما يا ربي الصغيرونه شلون تداري وتحب، يعني انت زين انت لازمه ايد بابا باثنين ايدين. هاي بالبيت هم نفس الشيء. والله؟ والله يعني مراقبتني، تجيب لهم مي، تجيب لي كذا كذا شو. يما البنيات يما شو يقولون 10 واقول لك ليلات. هي حنينه يعني. الحنينه، شو اسمها الحنينه؟ زهراء. زهورة، ايش قد عمرك؟ 12. 12. ليش تدارين بابا؟